زماننا والعيب فينا، وما لزماننا عيب سوانا، ونهجود الزمان بغير ذنب، ولو نطق الزمان لنا هجانا. وليس الذئب يأكل لحم ذئب، ويخدع بعضنا بعضا عيانا. فدنيانا التصنع والترائي، ونحن به نخادع من يرانا يرانا يرانا. مضى الصدق وأهل الصدق يا سعد قد مضوا، فلا تطلبن الصدق من أهل ذا الزمن، فليس لهم صدق ولا يعرفونه. قد ارتبكوا في لجة المين والدرن. مضى الصدق وأهل الصدق يا سعد قد مضوا، فلا تطلبن الصدق من أهل ذا الزمن، فليس لهم صدق ولا يعرفونه. قد ارتبكوا في لجة المين والدرن. آه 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 آه. تملكهم حب الحظوظ وشهوة النفوس، فقل يا رب عاف من الفتن. فأين أولو التقوى وأين أولو النهى، وأين أولو الإيقان والعلم والفطن. تملكهم حب الحظوظ وشهوة النفوس، فقل يا رب عاف من الفتن. فأين أولو التقوى وأين أولو النهى، وأين أولو الإيقان والعلم والفطن. وأين الرجال المقتدى بفعالهم وأقوالهم يا سعد في السر والعلن. أكلهم ماتوا وكلهم فنوا، أم استتروا لما تعاظمت المحن. مضى الصدق آه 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 آه. ولم يبقى خير في الزمان وأهله، وقد هجروا القرآن والعلم والسنن. فآه وآه كم بقلبي من أسى، وكم لي وكم بي من غليل ومن شجن. ولم يبقى خير في الزمان وأهله، وقد هجروا القرآن والعلم والسنن. فآه وآه كم بقلبي من أسى، وكم لي وكم بي من غليل ومن شجن. مضى الصدق وأهل الصدق يا سعد قد مضوا، فلا تطلبن الصدق من أهل ذا الزمن، فليس لهم صدق ولا يعرفونه. قد ارتبكوا في لجة المين والدارن. وأخيرا أعزائنا المشاهدين، لا تنسوا الاشتراك في القناة والنقر على زر الإعجاب. قناة سامي مسك تقدم لكم المتعة والفائدة والتسلية والتشويق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وإلى اللقاء في فيديو قادم إن شاء الله.